صرح وقال انه اسوام العلوش بين عامناول والسنة هبطت 80 دينار، ما يقارب 80 دينار، يعني علوش تاع عامناول 520 نقصوا منه 80 دينار تجي علوش سنه. صحيح ولا لا؟ هذا لقيته في الرحب وانت الوزير يقول اللي يحبه هو، ما حكاية poids انت هاني نقول لك انا. هو قال علوش 40 كيلو في 10,000 فرنك، معناها 400 دينار، هو ما يعملش 40 كيلو، يقول لك 450 دينار. الوزير ما يصلح يقول هكاك، ما الناس باش تحترم كي يمشي للميزان. هذا مثلا ما يبيعش بالميزان، واغلبيه الناس في الرحب ما يبيعوش بالميزان. قداش من رحبه؟ برشا رحب، هاو في الملاسين، هاو في حي التضامن، هاو هنا. تلقى الاسوام كيف كيف؟ ابعد على الميزان، فهمتني؟ ما تتمشاش مع الميزان اللي هو 40 كيلو فما فوق على 10 دينارات. والله كل واحد كيفاش يبيع، خاطر الاكثرية تو اللي يخدموا سمساره، ماهمش فلاحة، فهمتني؟ الفلاح ما عادش تويك يبيع، كان جا الفلاح يهبط للسوق نمشيو ناخذوا مع الفلاح. انا حتى الفلاح كي يقول لي 800 نبدا عارف اليوم 800 اموره واضحة، يا عارف هو شنو اللي صرف وناخذوا انا مرتاح، معناها نفساني نبدا مرتاح. هو علوش العيد مش على السوم راه، اما يجي سمسار اللي تاخذ من عنده ب 450 يضحك عليك، الدور يضحك عليك بالطبيعة، ولا ب 500 وصلت. تعرف قدام العلوش وصل ب 850 وب 900. وزير الفلاحة صرح وقال انه علوش سنة فما تراجع في الاسعار ب 80 دينار. شوف، فما ناس فلاحة تبيع بالرخيص، فما ذوما السمساره اللي معبين الاسواق يبيعوا بالغالي، هما يلزمون هنا يعرفوا كيفاش يتصرفوا، خي الدولة لازمها تعرف السمسار تنحيها من البلاد. علوش رخيص بالقدا. مش درش برشا، يعني quelques places، يعني شفت تاع منوبه، شفت تاع كرش الغابة، حي العمران الاعلى، وهلا مازال نشوفوا في قريبه متقاربة، وفي وسط البلاد خير من برا. bien sûr. لا تو مو المكتب هو اللي ضر الناس، المكتب خاطر ورمضان لا خلي عليها، ما رمضان خاطر فلوس رمضان وحدها، والعيد الناس تقلوا حسابه، ما العيد و rentrée هذوما. شو عامل ميزانية à peu près باش تشري علوش؟ لا هكاك تبقى سر عاد. سري؟ مازال خاطر كل حاجة بالكذبه، ممكن تاخذ ب 500، ممكن ب 700، ممكن ب 300. والله لقيت 270 كنار، ما عنديش برشا في شيرة ماطر، باقي ما عجبنيش. هم 270 ما ليه مش ولادي يحبوا الكباش وهي تحية لله، يعني tu dois معناتها prendre la meilleure qualité، الحاجة الباهيه الربي هذه مش ليك انت ولا ليا ولا. ان شاء الله مبروك. الله يبارك فيك، ان شاء الله عيدكم مبروك. والله الاسوام باهي، الاسوام باهيه بالنسبة من اللي باش يشري من ال 400 وانت ماشي حتى ل 650 700، نتاع 700 عمناو اللي يغنيو عليه ب 900 ومليون. سنة هو رخص شوية باهي، حتى الزوالي ينجم يشري. يعني تصريح وزير الفلاحة قال انه سم العلوش سنة تحت 80 دينار، تحت 80 دينار، معناتها كلامه. بالضبط، انا عمناول شريته ب 480 وكل عام نشري من عند السيد هذايا، والسنة شريته ب 420. يرحم والديه، لا نبقى ندور. لا ما هو ال calibre هاي غالي، عمناول غالي يتكلف عليه هو بيدو غالي. السنة لا نبقى ندور، لا رحبه ولا نكري ولا نجي على بلاصتي او نشري هنا قريب في حومتي، نشري ما عنده عمل لي سوم باهي يرحم والديه. يعيشك يبارك فيك. مزيان برشا. يعيشك. قداش تكلف؟ 500. 500 دينار. par rapport من على درتو ça va. الجمعة اللي فاتت اهون شوية، النهارين هذوما البارح واليوم والبارح طلع شوية، طلع شوية. عايشك يبارك فيك، عايشك. لا فرق بعيد. عمناول الخو هذايا يعمل في 700,000، يعني في ال moyen تاع عائلتي وحيد كيف هناك عمناول 730. قول لهم عيدكم مبروك.